السلام عليكم، كي دايرين الوليدات البنيات؟ انتو فليو واحد المراة من طاليان مسكينه طلباتني، وجدتو ليها، قالت لي صوبي ليا الحاجة وصيفطيه ليا. انا كنقي فيه، انا غادا نقية معاكم وتابعوني. كي دايرين الوليدات؟ ها دابا كنفضوا من هذيك الخامجه، ها شتي كنفضوا بحال هك، نحطوه هنا. ها هو غير كنفضو، عاد نعقب نسدحو، نحيد هاد الخامج نقية. ها هو شتي الخامج، ها هو يا فينا هو هذا. راه وصيت مولاه، قلت ليه ما تطرشيش ليا بالماء، خليه ناشف. ها هو يا نديرو ليه بحال هكايا، اللي بغى يصاوبو بحال هكايا يديروه. شتي هاد كي طاح، ها هو شحال طاح، ها هو يا ها هادشي كلشي دابا صافي. هذا الترمه هادشي، ها الا جا هاد الكارم فيه خايب، يجي خايب كحل، شتيه كي كحل طيح كله، هذيك الورقة طايحة بحال هكا، تعزلها بحال هكا صافي. عاد نعقب نديرو، بقى ليا هاد شوية غادا نكملو، ندير ليه هذا بحال هكا، كندير ليه بحال هكا نقية، هادي بحال هكايا اللي دايرة بحال هكا كنحيدها بحال هكايا، داكشي كاع اللي داير كنحيدو كنخليه على المزيان. هاد الريوس بحال هكايا كنحطهم تنجمعهم مع هذا نفضو، وعاد نعقب نسرحو هنايا ونخليه في الظل، غير في الظل. هذيك الكحله ها هي شتا، ها هي فين كاينه هكا تجمع. ايوا الله يعاونهم والله يرضي عليكم، وتحية للجاليه المغربية فين ما كانت في كل بلاد، الله يعاونهم والله يصبرهم على فراق عائلاتهم، على فراق مغربهم مساكن، الله يعاونهم والله يسهل عليهم يا ربي يمين، يا ربي يمين، الله يعاونهم والله يسهل عليهم.